جائزة الأكاديمية الأمريكية للعلوم والفنون السينمائية بهوليوود. مين هن المرشحين؟ مين مرشح للفوز بالجائزة؟ حلقة الأوسكار ميدل إيست عم تتابعوها مباشر على الهواء مع الكاتب والمخرج والناقد السينمائي معتز بالله صالح بعد لحظات. Ladies and gentlemen, the big night in Academy Awards Oscars 95th special episode in the Middle East, live from Beirut. Please welcome director Moutaz بالله صالح. مساء الخير. السينما مراية الشعوب وهي النقطة التحولية بفكرهم وتفكيرهم. هي الموثق الأول لحالة الشعب والمؤرخ الأخير اللي بيوصلنا عنهم بكل القرون والسنين. حلقة جديدة من الأوسكار ميدل إيست عم تنطلق مباشرة على الهواء بهاللحظات مشاهدينا وين ما كنتوا عم تتابعونا من بيروت عاصمة الفن، ثقافة، الجمال والسينما. Movies are dreams that you never forget. It's the most magical place in the world. You stop making movies, it'll break your mother's heart. This is larger than any of us. من وين ما كنتوا عم تتابعونا بدي رحب فيكم مشاهدينا بهالحلقة الخاصة لنحكي أكثر عن جائزة أكاديمية العلوم والفنون السينمائية بهوليوود الأوسكار بدورتها ال95 لهيدا العام. بالعام الماضي ما كان في كتير مفاجآت باستثناء الحدث اللي صار مع ويل سميث اللي خطف الأنظار أكثر من المرشحين ذاتهم. مين هن الفايزين بجائزة الأوسكار 2022 واللي رشحناهم للفوز بالجائزة منشوف بهالثروباك. لبرودكشن ديزاين وهون منرشح فيلم دونز. And the Oscar goes to Dune. أما هلا مشاهدينا فمننتقل لأدابتد سكرين بلاي أو أفضل نص مقتبس وهون منرشح فيلم كودا. And the Oscar goes to
Sean Hayter. الفيجوال افكت والمنافسة شديدة جدا، ولكن مع وجود دونز الأفضلية لدونز. توقعاتنا لدونز يحصد الأوسكار عن هيدي الفئة. And the Oscar goes to Dune. بالنسبة للساوند كمان مرشحنا عن هيدي الفئة هو دونز مرشحنا عن كتير فئات لهيدا العام، نظرا للملحمة السينمائية العظيمة للي شفناها بدون. And the Oscar goes to Dune. Oh my goodness. هلا مشاهدينا، فمننتقل لأوريجينال سكور، وهون منرشح فيلم دونز. كمان أيضا دونز مزج الموسيقى الشرقية مع الموسيقى الغربية مع المؤثرات السمعية والصوتية الرائعة جدا، للي انشغلت بطريقة احترافية ومميزة جدا، ويمكن للمرة الأولى بهيدي الطريقة بينشغل هيك موفي. فبنتمنى لدونز الفوز بأوريجينال سكور. And the Oscar goes to Hans Zimmer. Dune. على صعيد الفيلم اديتنج، وهون منرشح فيلم على الرغم من وجود دونت لوك اب وغيره من الافلام، ولكن كمان ايضا منرشح فيلم دونز لفيلم اديتنج كمان. And the Oscar goes to Dune. على صعيد افضل تصوير سينمائي سينماتوغرافي، بس سينماتوغرافي مرشحنا هو فيلم دونز. And the Oscar goes to Dune, Greg Fraser. دوكيومنتري فيتشر، افضل فيلم تسجيلي او وثائقي لهيدا العام، فبنختار هون فيلم Summer of Soul. And the winner is, I hope this is right, Summer of Soul, when the revolution could not be televised. هلا مشاهدينا، فبننتقل لافضل اغنية لهيدا العام Best Song، وهم منرشح No Time to Die لبيلي ايليش. And the Oscar goes to Billie Eilish. فعلى صعيد انيميتد فيتشر فيلم منرشح فيلم انكاتو لديزني. And the Oscar goes to Encanto. فعلى صعيد اكتر ان سبورتنج رول منرشح افضل ممثل بدور مساعد تروي كوستر عن فيلم كودا. And the Oscar goes to Troy Kotsur. فعلى صعيد اكتر ان ليدنج رول افضل ممثل لهيدا العام مرشحنا هو ويل سميث عن فيلم كينج ريتشارد. على الرغم من المنافسة الشديدة، ولكن أثبت ويل أنه يوم بعد يوم عم بيكون أحد أو الأكثر إقناعاً بأفلام هوليوود. And the Oscar goes to Will Smith. أفضل فيلم سينمائي عالمي أو دولي، وأكيد المنافس الأول ومرشحنا على الجائزة هو درايف ماي كار من اليابان. And the Oscar goes to Drive My Car, Japan. كل تمنياتنا لجين كامبيون بفوزها للأوسكار عن فئة أفضل مخرجة، لأنه باور أوف ذا دوغ رائع من حيث الإخراج، مميز جدا جدا جدا، وأنا برأيي أهم من فيلم سبيلبرغ اللي هو ويست سايد ستوري. And the Oscar goes to Jane Campion. Power of the Dog. كن ناطرين لتعرفوا مين منرشح لأفضل فيلم لهيدا العام Best Picture. منافسة يعني عم نحكي 10 أفلام لأول مرة بتاريخ الأوسكار، يعني منافسة شديدة جدا جدا جدا، والأفلام كلها مهمة وكلها رائعة، يعني الأغلبها رائعة. أنا شخصيا أشجع فيلم كودا لنيل الأوسكار كأفضل فيلم لهيدا العام. الفيلم من إنتاج أفلام أبل الأصلية. Are you excited to announce Best Picture? Oh, yeah. And Oh, the yeah. Oscar goes to... Okay, Coda. Well,
رجع فصل الربيع ورجعت معه فعاليات أهم مهرجان سينمائي بالعالم على الإطلاق. لنعرف أكثر مين هن المرشحين لنيل الأوسكار بالدورة ال95 من هالحفل السينمائي الكبير، منشوف سوا لحظة إعلان النومينيز. Here are the nominees for performance by an actress in a supporting role. Angela Bassett in Black Panther, Wakanda Forever. Hong Chow in The Whale. Kerry Condon in The Banshees of Inisherin. Jamie Lee Curtis in Everything Everywhere All at Once. And Stephanie Hsu in Everything Everywhere All at Once. Next are the nominees for Achievement in Costume Design. Babylon. Black Panther, Wakanda Forever. Elvis. Everything Everywhere All at Once. And Mrs. Harris Goes to Paris. Riz, given the extraordinary sound design on your film, Sound of Metal, why don't you take this next category? Got it. Well, here are the nominees for Achievement in Sound. All Quiet on the Western Front. Avatar, The Way of Water. The Batman. Elvis. And Top Gun Maverick. Next up, here are the nominees for Achievement in Music, Original Score. All Quiet on the Western Front. Babylon. Yes. The Banshees of Inisherin. Everything Everywhere All at Once. And The Fabelmans. And now we have the first of the two award categories that honor writers. The first is Adapted Screenplay. The nominees are All Quiet on the Western Front. Screenplay by Edward Berger, Leslie Patterson, and Ian Stokell. Glass Onion, A Knives Out Mystery. Written by Ryan Johnson. Living, written by Kazuo Ishiguro. And Top Gun Maverick, screenplay by Aaron Kruger and Eric Warren Singer, and Christopher McQuarrie, story by Peter Craig and Justin Marks. And Women Talking, screenplay by Sarah Polley. And here are the nominees for Original Screenplay. The Banshees of Inisherin, written by Martin McDonough. Everything Everywhere All at Once, written by Daniel Kwan and Daniel Scheinert. The Fabelmans, written by Steven Spielberg and Tony Kushner. Tar, written by Todd Field. And Triangle of Sadness, written by Ruben Östlund. Now, it's with great pleasure that I get to announce this year's nominees for Best Live Action Short Film. An Irish Goodbye. Ifalu. Les Pupilles. Night Ride. And The Red Suitcase. Up now, the nominees for Best Animated Short Film. The Boy, the Mole, the Fox and the Horse. The Flying Sailor. Ice Merchants. My Year of Dicks.
An ostrich told me the world is fake, and I think I believe it. No comment. Here are the nominees for performance by an actor in a supporting role. Brendan Gleeson in The Banshees of Inisherin. Brian Tyree Henry in Causeway. Judd Hirsch in The Fabelmans. Barry Keoghan in The Banshees of Inisherin. And Ki Hui Kwan in Everything, Everywhere, All at Once. Here are the nominees for Achievement in Music, Original Song. Applause from Tell It Like a Woman. Hold My Hand from Top Gun Maverick. Lift Me Up from Black Panther, Wakanda Forever. Natu Natu from RRR. And This Is a Life from Everything Everywhere All at Once. Now, next up, the nominees for Best Documentary Feature Film. All That Breathes. All the Beauty and the Bloodshed. Fire of Love. A House Made of Splinters. And Navalny. And here are the nominees for Best Documentary Short Film. The Elephant Whisperers. Haul Out. How Do You Measure a Year? The Martha Mitchell Effect. And Stranger at the Gate. Here are the nominees for Best International Feature Film. All Quiet on the Western Front, Germany. Argentina, 1985, Argentina. Close, Belgium. EO, Poland. And The Quiet Girl, Ireland. Here are the nominees for Best Animated Feature Film. Guillermo del Toro's Pinocchio. Marcel the Shell with Shoes On. Puss in Boots, The Last Wish. The Sea Beast. And Turning Red. Here are the nominees for Achievement in Makeup and Hairstyling. All Quiet on the Western Front. The Batman. Black Panther, Wakanda Forever. Elvis. And The Whale. Here are the nominees for Achievement in Production Design. All Quiet on the Western Front. Avatar, The Way of Water. Babylon. Elvis. And The Fabelmans. The nominees for Achievement in Film Editing are The Banshees of Inisherin, Elvis, Everything Everywhere All at Once, Tar, and Top Gun Maverick. Next up, the nominees for Achievement in Cinematography. All Quiet on the Western Front.
Bardo, False Chronicle and a Handful of Truths. Elvis, Empire of Light, and Tar. And now, achievement in visual effects. All Quiet on the Western Front. Avatar, The Way of Water. The Batman. Black Panther, Wakanda Forever. And Top Gun, Maverick. It's time for our final 4 awards. Here are the nominees for performance by an actor in a leading role. Austin Butler in Elvis. Colin Farrell in The Banshees of Inisherin. Brendan Fraser in The Whale. Paul Mescal in After Sun. And Bill Nye in Living. And now the 5 nominees for performance by an actress in a leading role. Cate Blanchett in Tar. Ana de Armas in Blonde. Andrea Riseborough in To Leslie. Michelle Williams in The Fabelmans. And Michelle Yeoh in Everything Everywhere All at Once. Just 2 categories remain. The first is achievement in directing, and the nominees are Martin McDonagh, The Banshees of Inisherin. Daniel Kwan and Daniel Scheinert, Everything Everywhere All at Once. Steven Spielberg, The Fabelmans. Todd Field, Tar. And Ruben Östlund, Triangle of Sadness. Now the final category. Here are the 10 nominees for Best Motion Picture of the Year. All Quiet on the Western Front, Malte Grünet, producer. Avatar, The Way of Water, James Cameron and John Landau, producers. The Banshees of Inisherin, Graham Broadbent, Pete Chernin, and Martin McDonagh, producers. Elvis, Baz Luhrmann, Catherine Martin, Gail Berman, Patrick McCormick, and Skylar Weiss, producers. Everything Everywhere All at Once, Daniel Kwan, Daniel Scheinert, and Jonathan Wong, producers. The Fabelmans, Christy McCosco-Krieger, Steven Spielberg, and Tony Kushner, producers. Tar, Todd Field, Alexandra Milchan, and Scott Lambert, producers. Top Gun Maverick, Tom Cruise, Christopher McQuarrie, David Ellison, and Jerry Bruckheimer, producers. Triangle of Sadness, Eric Hemmendorf and Philippe Bobert, producers. And Women Talking, Dee Dee Gardner, Jeremy Kleiner, and Francis McDormand, producers. بدي رحب بكل المشاهدين اللي عم ينضموا لنا لمتابعة أهم حدث سينمائي بالعالم، الأوسكار للعام 2023. وصار الوقت إنه نبدأ بترشيحاتنا لهيدا العام. منبدأ بأفضل ممثل بدور مساعد، وهون منرشح براندن جيلسون عن بانشز اوف انشيرن. براندن اللي بيقطع علاقته بصديقه المقرب بادريك كولين فاريل فجأة من دون انذار سابق وبلا مسوغ، مثل تصرف قام فيه بادريك ربما أو كلمة فوه فيها عندما كان ثمل. على العكس تنتهي هيدي الصداقة اللي نشأت بقرية صغيرة على جزيرة وداخل حانتها لأن الأول سئم من الثرثرة الفارغة ومن احتمالية موته ببساطة مثل الجميع، بينما بيصغي إلى صديقه للي بيستطيع التحدث لساعتين عن روث حصانه.
هيك بتدفع هيدي القطيعة بين الصديقين بأحداث الفيلم كلها بطريق بغير حياة أهل القرية. بتعيد هيدي الفرضية كل من جيلسون وفارل للعمل مع المخرج الإيرلندي الإنجليزي مارتن ماكدونا للي اشتغل معهم سابقا فيلم ان براغز. أما هلا مشاهدينا فمننتقل لأفضل ممثلة بدور مساعد أنجيلا باسيت عن فيلم بلاك بانثر واكاندا فوريفر. فازت أنجيلا باسيت بجائزة جولدن كلوب لأفضل ممثلة مساعدة عن دورها بشخصية الملكة راموندا بفيلم بلاك بانثر واكاندا فوريفر. بيمثل فوزها أول مرة بفوز فيها ممثل فردي بجائزة جولدن جلوب أو أي جائزة كبرى لفيلم من إنتاج مارفل. أنجيلا اللي أبدعت بدور الملكة راموندا من الجزء الثاني لفيلم بلاك بانثر بعنوان واكاندا فوريفر. صنعت أنجيلا الفارق بأدائها المميز اللي أدته بالفيلم وبتستحق بجدارة الأوسكار عن هيدي الفئة وتحيا واكاندا. أما هلا مشاهدينا فمننتقل لأفضل تصميم أزياء وهون منرشح فيلم إلفيس. بيعمل فيلم إلفيس بطله كأداة لصناعة عرض موسيقي بصري باهر مثل اللي قدمه إلفيس على مدار عمره. بينجح بذلك لأنه تجربة سينمائية حافلة بكل ما هو فني مثير وممتع. تصميم الملابس كان مميز جدا وبيرجعنا لحقبة الستينات لزمن إلفيس بريسلي وملابسه اللي كانت مثيرة للجدل بهيديك الحقبة. In that moment. أما على صعيد المكياج وتصفيف الشعر ميك اب اند هير ستايل مرشحنا هو فيلم بلاك بانثر واكاندا فوريفر. على الرغم من منافسة فيلم إلفيس بهيدي الفئة منافسة شديدة جدا وقد يحصد الأوسكار عنا، ولكن نحن منفضل فيلم بلاك بانثر اللي شكل فارق بعملية المكياج وتصفيف الشعر. وأخذنا على عالم واكاندا من شكل الملكة للبلاك بانثر لكل الممثلين اللي شكلهم كان بيوحي وكتير بيرمز لزمان ومكان الأحداث. بلاك بانثر اللي بيحيي روح الممثل شادويك بوسمان بهيدا الجزء اللي حقق 833 مليون و98 ألف دولار بشباك التذاكر العالمي منذ طرح العمل يوم 11 نوفمبر من العام الماضي 2022 بعدد كبير من دور العرض العالمية حول العالم. ووصلت مدة العمل لساعتين و41 دقيقة. العمل من إنتاج مارفل وديزني. بننتقل للموسيقى. بالنسبة لأوريجينال سكور المنافسة شديدة جدا وهون منرشح فيلم بابلون اللي فشل بتحقيق الإيرادات وأثار حالة من الجدل وتعرض لكتير من الانتقادات وما كان بالمستوى المطلوب. هو من تأليف وإخراج داميان تشازل وتمثيل كوكبة من نجوم هوليوود مثل براد بيت، مارغوت روبي، توبي ماغواير وغيرهم. وبإطار من الدراما التاريخية بيتناول العمل قصة العديد من الشخصيات المختلفة من خلال صعودهم وسقوطهم من خلال فترة الانحطاط والفساد ببدايات هوليوود. حالة من الفوضى خلقت جو موسيقي ملائم بينقلنا لهيديك الحقبة. What are your thoughts for the future? Shouldn't stand in the way of progress. ننتقل هلأ لأفضل أغنية أصلية Best Song Best Original Song وهون منرشح أغنية Lift Me Up لريهانا. مرشحتنا هي Lift Me Up من فيلم بلاك بانثر واكاندا فوريفر من أداء النجمة العالمية ريهانا. ومنذكر إنه أول ترشيح بالأوسكار بتاريخ ريهانا. أغنية بتحمل معاني إنسانية سامية وكلمات معبرة وخصوصي بعالم مملكة واكاندا. أما هلا مشاهدينا فمننتقل لأفضل فيلم وثائقي Best Documentary Feature. وهم منرشح فيلم Fire of Love. مرشحنا Fire of Love هو فيلم وثائقي أمريكي كندي بيعود للعام 2022 من إخراج وإنتاج سارة دوسا من سيناريو تشين بوريس.
تم عرض الفيلم لأول مرة عالمياً بمهرجان ساندنس السينمائي ب 20 يناير 2022 وتم عرضه من قبل ساوث باي ساوث ويست ب 11 مارس 2022. الفيلم بيحكي عن وفاة العلماء والعشاق الجريئين كاتيا وموريس كرافت بانفجار بركاني بفعل الشيء ذاته للي جمعهم مع بعض. كشف ألغاز البراكين من خلال التقاط أكثر الصور تفجيراً للي تم تسجيلها على الإطلاق. الفيلم حائز على تقييم 7.6 على الموقع العالمي IMDb. Volcan c'est le plus beau, mais ça tue. Un de mes rêves, c'est que les volcans ne tuent plus. Katja and Maurice insisted that this type of close-up stuff. أما هلا مشاهدينا فمننتقل لأفضل فيلم متحرك، وهون منرشح فيلم غيليرمو ديل تورو's بينوكيو، حيث بتدور الأحداث حول الفتى الخشب الأسطوري بعمل مذهل ومتقن. بيقدم بينوكيو بمغامرة ساحرة بتتجاوز العوالم وبتكشف عن قوة الحب اللي بتبث الحياة والروح. الفيلم من إنتاج منصة نتفليكس وبنشوف التريلر. Over there! What is that? Papa! It speaks! He's just a puppet! No, I'm not. I'm a real boy! ننتقل لبرودكشن ديزاين، وهم مرشحنا افاتار ذا واي اوف ووتر. يعتبر افاتار هو الفيلم الأكثر تنوعاً هيدا العام. قد لا يكون أفضل فيلم ولكنه فيلم السينما الأول بلا منازع، ويعد صاحب التجربة البصرية الأفضل، هيدا بالإضافة للتنوع بخطوطه الدرامية والتحديات الفنية والتقنية للي فرضها على نفسه، اللي عم نشوفها بداية من تصميم الشخصيات حتى تفاصيل الضوء والظل والألوان الفسفورية للي استخدمها المخرج بمشاهد الظلام لخلق تفاصيل جميلة أكثر وأكثر. كل هيدا بيجعل من الفيلم تجربة مهمة تستحق الخوض، وهي بتترك لنفسها 3 ساعات وربع تتعرف فيهم على كوكب باندورا الساحر، عالم جميل بينسيك عالمك وبيرشدك لمواضع الجمال فيه. فيلم رائع ويستحق الأوسكار عن هالفئة. I know you think I'm crazy. Never mind those big rocks. But I feel her. I hear her heartbeat. She's so close. ننتقل لبست ساوند، مرشحنا هو فيلم توب جان مافيريك. الفيلم بتدور أحداثه بعد قضاء البطل لأكثر من 30 عام بالقوات الجوية، حيث كان مافيريك ضمن أفضل الطيارين، لكنه بيتفادى التقدم بالرتبة للي حتخليه بمكانة مختلفة. وكمان بيستمر بتطوير إمكانياته. بيشوف مافيريك نفسه مكلف بتدريب كتيبة توب جان للقيام بوحدة من أهم العمليات الخارجية، ولا طيار لهلأ حي قام فيها. هو من تأليف جيم كاش، جاك جونيور، وإخراج جوزيف كويزنسكي. الفيلم اللي حقق إيرادات وصلت $1,440,739,000، وذلك منذ طرحه ب 27 مايو الماضي بدور العرض المختلفة حول العالم. الفيلم من إنتاج باراماونت بيكتشر. صوت الطائرات والمؤثرات الصوتية بتاخدنا لعالم مشوق وجميل جدا بتقنية الدولبي أتموس طبعا، وبيستحق الفوز بالجائزة عن هيدي الفئة. You'll never forgive yourself. ننتقل لأفضل نص مقتبس، ومرشحنا هون Adapted Screenplay. مرشحنا هو All Quiet on the Western Front. حظ الفيلم الجديد بتقييمات عالية عند عرضه للمرة الأولى بأكتوبر تشرين الأول الماضي على منصة نتفليكس، واعتمدته ألمانيا ليكون الفيلم الرسمي الممثل إلى بمسابقة الأوسكار لهيدا العام، وسط أجواء عالمية مشحونة تكاد تشبه تلك التي كانت سبب بإطلاق صرخته الأولى. منشوف تريلر. Schließen wir Frieden. Ich hab Angst vor dem, was kommt.
musst jetzt tapfer sein. Für die, die es nicht geschafft haben. بننتقل لبيست اوريجينال سكرين بلاي، افضل نص اصلي. مرشحنا هو على الرغم من وجود المنافسة الشديدة بهالفئة مع Everything Everywhere All at Once اللي بيعتبر جديد من حيث المعالجة والإخراج والتنفيذ. فيلم غريب ومميز، فيلم خطير وممكن يعمله وياخد الأوسكار. منرشح فيلم The Fabelmans من كتابة ستيفن سبيلبرغ توني كوشنير لنيل الأوسكار عن فئة أفضل نص أصلي. فيلم رائع جدا، انصحكم تحضروه. سامي. بننتقل هلا مشاهدينا لأفضل مونتاج ومرشح بيست اديتنج. مرشحنا هو Everything Everywhere All at Once. تم إصدار الفيلم بشهر مارس من العام الماضي بالولايات المتحدة الأمريكية من إنتاج الشركة الشهيرة A14 وإخراج وتأليف دانيال كوان ودانيال شينرت. الفيلم هو قصة عن الزواج بتدور بين إيفلين وزوجها ويمنت. قصة الفيلم وقصة عن الأم بتدور بين إيفلين وبنتها جوي، وقصة عن الصداقة بين إيفلين وديردري. الفيلم هو تجربة مميزة بكل ما فيه. كتابة الفيلم شديدة الأصالة والتميز والغرابة. نتوقع أنه يحصد الأوسكار عن هيدي الفئة. Mrs. Wang, are you with us? I am paying attention. مشاهدينا بريك قصير وبنرجع لمتابعة حلقة الأوسكار. I think this is the beginning of a beautiful friendship. Good audiences need good films as good films need good audiences. It's there for everybody if we want to work, dream, and try to get it. Anything can happen. Beg people to love me! Thank you for teaching us the power of resilience and hope, and for reminding us what true kindness looks like. And the winner is... The Sound of Music. On the Waterfront. West Side Story. Dances with Wolves. It will always be important to us. Godfather. Gladiator. A Beautiful Mind. Slumdog Millionaire. The Artist. Argo. The Shape of Water. Remember that you are part of our legacy. Parasite. Nomadland. Coda. Thank you to the Academy for letting our family make history tonight. بدي رحب فيكم من وين ما كنتوا عم بتتابعونا لمتابعة حلقة الأوسكار. وهلأ مرشحنا عن أفضل فيلم Best International Feature Film هو All Quiet on the Western Front. الفيلم اللي بيدور حول شخصية حقيقية هو بول بومر الممثل النمساوي الصاعد فليكس كامير، الصبي الألماني المراهق للي بتنتابه مشاعر وطنية جياشة. أججها أستاذ وطني متحمس للغاية بيخلي الشبان الصغار بيدعيهم للانخراط بالجيش وإنقاذ الوطن، وبيتصور إنه حيقضي وقت حلو وسهل ومبهج بروحته على باريس من دون إنه يخطر بباله إنه كابوس من الفوضى وإراقة الدماء بينتظره هناك. بيطلب من قواته المنهكة خوض المعركة أخيرة لإنقاذ شرف الوطن قبل ما يبدأ سريان الهدنة. بننتقل حالياً لأفضل ممثلة، وهون مرشحتنا هي كيت بلانشيت عن فيلم تار. تلعب الممثلة كيت بلانشيت بفيلم تار دور ملحنة موسيقية وقائدة أوركسترا ابتكرها المخرج تود فيلد من نسج خياله، وتدعى ليديا تار. وكانت هيدي الملحنة بأوج عطائها المهني، حيث كانت تحصد الجوائز وإطراء النقاد على أدائها، لكن الأوضاع اللي بتتغير بالنسبة إلها عندما تبدأ الضغوط اللي بتواجهها بالتأثير على حياتها وعملها. كانت اللي حصلت على جائزة الجولدن جلوب لهيدا العام تستحق بجدارة الفوز بالأوسكار عن دورها بالفيلم. We have a problem. I received another weird. ننتقل لأفضل ممثل، وهون مرشحنا أوستن باتلر عن فيلم إلفيس. تألق بطل فيلم إلفيس أوستن باتلر
بتقديم شخصية إلفيس بريسلي للي مر من خلال حياته بمراحل مختلفة وسيطر على مسيرته مدير أعماله الكولونيل كارتر يلي بيستغل إلفيس من أجل تحقيق مكاسب شخصية وبيحرمه من تقديم موهبته بالصورة للي بيشوفها مناسبة إله. أوستن اللي فاز بجائزة أفضل ممثل بحفل الجولدن جلوب بيستاهل فوزه بهالفئة وحصوله على الأوسكار. Are you ready to fly? I'm ready. مننتقل لفيجوال افكت وهون مرشحنا هو افاتار ذا واي اوف ووتر. اثار عرض الجزء الثاني من فيلم افاتار ذا واي اوف ووتر للمخرج الكبير جيمس كاميرون حالة من الابهار لتفوق وتجانس كافة عناصره الفنية من تصوير وموسيقى ومؤثرات وأداء أبطاله. أحداث الفيلم بتدور على مدى أكثر من 3 ساعات وربع. تواصل عرضه دون توقف. اعتمد جيمس كاميرون على استخدام تقنية رقمية ثلاثية الأبعاد وتم تصوير الفيلم جزئيا تحت الماء بظل أحداث اللي بتجري بالمحيط الشاسع المليء بالوحوش. وفي الواقع بيتم تصوير أغلب المشاهد بمحيط سعته 900 ألف جالون مي بحوض بلغ قطره 13 متر وتم تصميمه محاكيا لتيارات ودوامات المحيط وأمواجه المتلاطمة. كشفت شركة ديزني المنتجة للعمل عن أن الفيلم تطلب سنوات من البحث التكنولوجي لتصميم أجهزة تسجيل أداء حركات وتعبيرات الممثلين تحت المي. اللي بيهم جيمس كاميرون بالأساس هو تصوير باندورا من جانب البحر باستخدام التي جي آي كوسيلة خلق عالم بحري ما بيشابه الواقع سوى كونه مكان بشكل منطقة حيوية طبيعية تابعة للباندورا وبيئتها ومناخها، وهو ما نجح فيه كاميرون فعليا من خلال التكوينات البصرية. بيقترب افاتار من تحقيق 2 مليار دولار بشباك التذاكر العالمي، وذلك منذ عرضه يوم 14 ديسمبر من العام الماضي بال2022 بدور العرض العالمي، وطرحه بدور العرض الامريكي يوم 16 ديسمبر من نفس الشهر، ووصلت مجمل الايرادات لمليار و900 مليون دولار و200 ألف بشباك التذاكر العالمي. انقسمت ايرادات ذا واي اوف ووتر بين 570 مليون و300 ألف دولار بشباك التذاكر الامريكي ومليار و330 مليون و900 ألف دولار بشباك التذاكر العالمي. Let's get it done. أما هلا مشاهدينا فمننتقل لأفضل تصوير سينمائي باس سينماتوغرافي. ورشحنا هو أول شي على الرغم من وجود Empire of Light خصوصي إنه روجيه ديكنز اللي صور، ولكن مرشحنا هو All Quiet on the Western Front، الفيلم الألماني المأخوذ عن رواية بتحمل نفس الاسم اللي كتبها الجندي السابق بالجيش الألماني إيريك ريماك، وبتوصل مدة الفيلم ما يقرب من 2.5 ساعة. نال الفيلم إعجاب النقاد منذ عرضه لأول مرة بمهرجان تورونتو حسب ما قالت مجلة ديلي ميل البريطانية، ورشحته دولة ألمانيا لجائزة أفضل فيلم روائي دولي بمهرجان أكاديمية الأوسكار لعام 2023. عرض الفيلم عبر منصة نتفليكس يوم 28 أكتوبر الماضي. ننتقل مشاهدينا لأفضل إخراج باست دايركتينج. مرشحنا هو على الرغم من المنافسة الشديدة ستيفن سبيلبرغ عن عائلة فابلمانز ذا فابلمانز. وصلت إيرادات فيلم ذا فابلمانز ل 25 مليون و88 ألف دولار حول العالم منذ يوم 23 نوفمبر من العام الماضي 2022. هو الفيلم اللي حصل على تقييم وصل لل 95% من قبل 102 ناقد عالمي من خلال موقع روتن توميتو العالمي. وانقسمت ايرادات الفيلم بين 16 مليون و85 ألف دولار بشباك التذاكر الامريكي و9 ملايين و3000 دولار بشباك التذاكر حول العالم. Thank you from the bottom of my heart. إذن ستيفن سبيلبرغ كأفضل
مخرج لهيدا العام عن فيلم ذا فيبلمنز، مع الرغم من المرشحين قوايا كلهم يعني، والأفلام كتير قوية كإخراج، ولكن أفضلهم سبيلبرغ. Movies are dreams that you never forget. Do you ever find yourself overwhelmed by emotion? This is really, really bad. Reverend once told me, when things are too dangerous to say, sing. The way of water connects all things. We will have to ask ourselves who we are. Let's just call it quits. We won't call it quits. I'm here because we need your help. Having any fun yet? What was your favorite part? هلا مشاهدينا كلكم ناطرين لتعرفوا مين هو مرشحنا لأفضل فيلم لهيدا العام. المنافسة شديدة جدا، 10 أفلام بالتنافس، ولكن مرشحنا هو ذا فابلمنز. بآخر أفلامه بفتش سبيلبرغ عن الأمل كعادته، لكن ليس بخضم حرب عالمية أو حدث ضخم بيهدد سلامة الأرض، بل بحياته الصغيرة بين أسرته. فيلم عائلة فابلمنز تم التسويق له على أنه فيلم عن طفولة سينمائي واعد عن الأقليات بالبيئات المهيمنة، وعن تفرد كل أسرة عن الأخرى وتشابه كل التجارب الأسرية بالعالم. يبدأ فيلم عائلة فابلمنز بطفل بطريقه لمشاهدة الفيلم الأول له بقاعة العرض، تجربة حياتية جديدة لكنها ما بتغير حياة الجميع. الجلوس بغرفة مظلمة مع حفنة من الغرباء لمشاهدة صور بتتحرك وبتروي قصة ما، لكن بحالة سام فيبلمان، ماثيو زوريان كطفل وجابرييل لابيل كمراهق، فإنه مشاهدة قطار بيتحطم على الشاشة بيمثل نداء إلى عالم الأحلام. يستكشف الفيلم تدريجيا عائلة فابلمان، وبمنتصفها سام تتكون العيلة من بول دانو الأب الحنون اللي بيقدس الحياة العملية، بيعمل بالهندسة وبيقوم بدوره برفقة ميشيل ويليامز الأم ذات الموهبة الفنية للي لم يكتب لها الظهور العام. حياة سام ليست مثيرة أو ضخمة، بل على أفضل حال حياة متوسطة متقوقعة لطفل نشأ بأمريكا بعد الحرب العالمية الثانية. عائلة فابلمان هو أحد أفضل أفلام ستيفن سبيلبرغ بالسنوات الأخيرة، ويمكن إرجاء ذلك بشكل رئيسي لكونه فيلم أراد صناعته فعلا، وليس مجرد مشروع كسول للبقاء على الساحة السينمائية. تصبح خانقة أكثر يوم بعد يوم، بيمثل الفيلم مشاهد سينمائية ممتعة وبسيطة، مش أفكار معقدة أو تقنيات متباهية. أحداث تسير بمنطق زمني متلاحق وتلامس النبضات العاطفية المتوقعة منا، وعند مشاهدته بقاعة العرض يمكن الاستمتاع بواقع أنك بدار عرض عم بتشاهد فيلم عن شخص بدار عرض عم بيشاهد فيلم لأول مرة بحياته، فبتتغير حياته للأبد. Why'd you get a monkey? Because I needed a laugh. You always have to be the center of attention. Stop shouting at her! That has been nothing but disrespect from you. I'm your mother! Family, art. It'll tear you in two. You stop making movies, it'll break your mother's heart.
I don't know what to do anymore. You do what your heart says you have to. What was your favorite part? هيدي كانت حلقتنا لهيدا العام وترشيحاتنا ال20 كمان. منذكر انه حفل توزيع جوائز الاوسكار حيكون الاحد المقبل على مسرح دولبي بهوليوود بولاية لوس أنجلوس. تابعونا وشاركونا مين برأيكم بيسحق الفوز بالاوسكار من الافلام المرشحة والسينمائيين المرشحين على منصات التواصل الاجتماعي والمواقع العالمية اللي عم تبث هالحلقة مباشرة على الهواء من بيروت من قلب الشرق الأوسط. بدي أتمنى لكم أوقات سعيدة وصحة وأمان، وأنا بشوفكم السنة الجاي مع أفلام جداد ونومينيز جداد، ومن هلأ لوقتها بدي لكم stay safe. تصبحوا على خير.